يا زلمة يا زلمة، وقتها بدها تفتح بوجهك، خلص بتفتح يا زلمة. انا كنت عم برسم على الحيطان، فكرونا عم بكتب عون راجع. لا ولك ايه، وقتها بدها تفتح بوجهك، خلص بتفتح. بعتوا وراي تيقولوا لي ميرسي، ومين بشوف؟ عم تمزح. ولك ايه، وقتها بدها تفتح بوجهك، خلص بتفتح خلص. ومن وقتها شو ما بيقولوا لي بقول oui، وشو ما بقول للعالم بيقولوا لي oui، خلص خلص. اف اف خلص. ايه عم بقول لكم وقتها بدها تفتح بوجهك بتفتح على الاخر. وعارفيني بيناتنا بحب اللعب، ما تركوني لعبة ما لعبت فيها، الكهرباء، المي، التليفون، وكل ما العب احذروا مين بشوف. مين؟ ولك عمو mon général، عمي mon général، معقول سؤالك بيخليني العب من 8 لل5، واوقات بيخليني العب كل النهار، بيعطيني بونص، ما بيحبني كثير. بيعطيني.